ساتر عيال الكرة وش فيه كذا مرة سريعة؟ What we do here is go الحمد لله. back, back, back. لا يا ساتر. اللي يبغى يشتري اغراض من Rocket League عندكم موقع Rocket League Exchange، الرابط في الوصف، وال credit عندهم ارخص من اللعبة، فاي احد يشتري لا تنسى كود VSL راح يخصم لك 3%. الموقع متوفر فيه كل شيء يخص Rocket League سواء على Steam، Epic Games، PlayStation، Xbox. يعطيكم العافية، الرابط في الوصف. السلام عليكم. اليوم جايب لكم مقطع جديد، اليوم جايب لكم map Rocket League. قبل ما ابدا المقطع like، اشتراك، فعل زر التنبيهات، قنوات الشباب اللي معي في ال description، ولا تنسون اذا تبون تشترون اغراض من Rocket League عندكم موقع Rocket League Exchange، الرابط في الوصف، كود VSL يخصم لكم 3%، وهذا الشيء يعني لي كثير انك تشتري تستخدم كود او في ال item shop عند كود VSL. يعطيكم العافية، استمتعوا في المقطع. وش نروح؟ وش نروح؟ نروح blue. Blue، يلا واحد. مش واحد، خلاص عشان اختار. عيال. Okay بسم الله. Let's go. Let's go, Easy. Let's Easy. go. فارس والله easy خلاص. ما عليك. فارس معاي خلاص انا واثق. لا شوف شوف الجول، شوف الجول الاول، شوف. اصبر. لا يلا Okay، عطنا. انا اسحب كلامي. يا عيني. Okay انا انجريت الكره، انجرت وكلنا. حلو. اها جميل. شفت ال fake؟ اها جميل. ابوك. الو. أبوك. لا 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 لا. جول. لا ما تجي جول هدف. هذا ولا مو بجول؟ أمشي جول. بس. الحمد لله. القهر والسهر والضيقه والغبنه. نورس تعال هنا ابيك موضوع. وي. ايوه لمسه. انا 5 4 3 2 لا أوه. الحمد لله الحمد لله. ليش التوقيت؟ والله توقيت يا ساتر. عندك يا ريان لعلها يعني. يعطيك العافية والله. فيك حبي. اها شكرا Okay. يعطيك العافية حبيبي. شوف الهدف، شوف الهدف، لا شوف الهدف بدون ما تلمس الكورة كذا بعدين الو. ايوه انا فاهم. الحمد لله الحمد لله. Okay شكرا. لا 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 عليهم أي. عليهم لا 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 عليهم. برا برا برا. الحمد تكفى. لله. جولك ازهل. يا عيني. كسرت والله سكتهم. ازهل. قتلهم. ازهل. ما راح يفوزون، ما راح يفوزون. شوفوا 146 ما راح تعدون ذا الرقم. بالله تكفى لا يجيبون هدف واحد. 146. ايه صار هدف أيوة. واحد مو جايبينه ان شاء الله. ما راح يجيبون. ضحكني. هذا هدف ثاني لك. اها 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 لو ما عليك ما عليك ما فعلاً، عليك، ما هو فعلاً، جايب هدف ما ثاني. عليك. الو. المشكلة لا اله الا الله. أمشي. الله اكبر. إيه، وخر. هدف. قليل ادب جولك. هذا والله العظيم. يا اخي اسطورة. ابلع ابلع ابلع. الله اسطورة يا الحمد شيخ. لله. تفلت هيك. والله اديت الله. جزمه المشكلة إني شوف اديت جزمة. رجف واحد قاعد يمشي بالدوامه ذي تطير مع ويرجف يكمل عادي. روح روح. هذا fake ولا جاب العيد؟ حلو هدت الكورة فجاة سبحان الله. اي هي تهدى بعض الاحيان ترى، مو بس تسرع على فكرة. انا مروض الكره Okay. أصلاً. الله اكبر كم اي شوك بعد. الو. قاعد يسحب اليمين وانا اروح يسار، يسحب اليمين وانا اروح يا يسار. اخي اجل ثاني جزمه انا. شوف كيف تلني يمين رحت تعكرفت Okay. ما ادري ايش صار. Okay وداك الطريق. Okay حلو. عادي عادي عادي، نعطيهم وقت عادي يا محمد. اي اي يا نعطيهم اخي ثلاث اجوال، ثلاث اجوال ترى في البداية. ثلاث أجوال. الان بنقلب اليوم عليك عليك. اصبر اصبر بس. هذا بعد كل جول يقولونها اتوقع ولا؟ هو على الصفر ان شاء الله. راح وقت. بس والله. راح تندم والله، راح تندم والله. ما تحلف طيب. لا تحلف من جد. Okay. يعني يقول راح تندم بس لا تحلف. بس جولنا تكفى. لا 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 اله الا الله. الصفر اي والله. عيني. هبل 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 جول هبل. جول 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 جول. احتفال. تكفى. يا عمري. ما معي boost ما معي boost ما معي boost ما معي boost. لا الحق. اي بس المسا خلها توخر اتجاهها. ضبطتك تكفى. بعيد بعيد بعيد. الو يا عمري وحش. الو. وحش وحش. ما اطق مرتين زي كذا. إيه. تركيز. والله تستهبل. روح، روح. كل واحد ساكت. Okay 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 let's go. Okay nice. جاني اخي شيء في العالم. يا عيني تكفى. ما تجي كذا مرتدة. الو الو جاي سريعة ذي مرة. معليش. يا عيني. ضيقه والسهر. والله سريعة. إيه. ايش صار؟ بتسرع بتسرع الحين. الو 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 الو. ابلش ابلش ابلش. ارتجاج الكورة. شوت. يقطع شكلي توني بطير. لا إيه. اله. والله ذي مرتدة علينا والله صدقني. إيه. الحمد لله. Okay شوف الحين تسرع. الحمد لله. قالت حلوة. لا والله مو قالت بعيدة. حلوة. الحين قالت لا والله الحين مو قالت. Oh my God. يا ساتر يا ساتر يا ساتر. روح له روح له. ايوه خله. شفت العارضة يا خاسي. لا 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 لا. يا ساتر عيال الكره وش فيها كذا مرة سريعة؟ الحمد لله. لا يا ساتر. هذا يا عيال والله قلة ادب، والله دافعين له. يعني صاب لي ولا تجيبون هدف على مرماكم يا حبيبي. والله قلة ادب والله. okay خلينا قايلين قلنا على الصفر بس انكم ما يا نعطيهم هدف واحد. لا تعطيهم يا اخي، ما انتهت المباراة، ما انتهت المباراة، ما انتهت. صدقة هذه، صدقة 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 صدقة. ايش فيه فجأة كذا قلب؟ حلو يا حبيبي وخر الحين تسرع عليكم. جول مرة. يا ساتر. القم القم من اللقم. والله ما معي boost، ما معي boost، ما معي boost. على الصفر يا اسطورة، يعني على الصفر. قولوا نبي هدف تكفى يا هيكل، قولوا كذا واعطيك. يا عيال اقطع من مسخرة والله كذب، والله انكم دافعين والله. لا تحلف. طيب بالله هيكل عدلت شيء في الاعدادات؟ والله ما سويت شيء عيال، والله متاكد انك انتم قاعد توجهون مرماكم. ايش تبون اسوي؟ ايش والله انا مرماكم كله بلا كذب. يعني هذه اللي قبل شيء اخر واحدة شخصا اخر واحدة الاعصار. يا حبيبي لقمتوا ولا ما لقمتوا؟ لا تقعد تشغلنا. قلنا لكم تبون هدف قلتوا لا. قلنا لكم تبون هدف ولا انقطعت. الو تكفى تكفى، عطم صدقه. okay لا تعطيه. قلع هذه صدقه لنا. الله ونعم. تناقض ثانيتين هذا. شايف انت؟ okay بتسرع. ما عليك ما عليك، ما راح تدخل عشان ما يطقها بس. ايوه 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 ورني كيف سجل هذا. مع شوك، هذا مع شوك. بيروح. الو دخلت سيارته والله، دخلت سيارته والله، المفروض اني افجرها. هذه الصدقة اللي قاعدين نقولها من اليوم. شوف دخلت سيارته، شوف. يا ساتر. راح والله العظيم غش. يلا يلا اعطيناكم يلا. الو هم اللي جايبين خمسة ولا احنا؟ وش اللي اعطيناكم وجه؟ يا رجل الله ينكم بليز. شو الضحكة؟ فجأة قلنا لكم هدف صدقه بس انكم ما تفهمون يعني صراحة. الو هذا مرة زعلان. okay okay GG GG في مستوي. انا طالب game ثاني. GG. انا طالب باعادة game ثاني نفس الفريق يعني؟ نفس الفريق ايوه يا عمي. بنرد الثار. انزل لي easy هذا مرة انا قايل لكم easy. صعبة عليك صعبة. انت معاني صح؟ دفعوا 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 دفعوا. وحش الوحوش. دفعوا؟ ليش دفعت قبل؟ شو الهدف شو الهدف بس؟ ابوك الو يا ما يسرع ايش تبي اسوي؟ هجت فيه والله هجت فيني والله اديته سرعة القم من اللج. ايوه شوف ال ceiling شوف ال ceiling. ابلع الله عليه. عاد تدري معي شوك معي شوك بعد. انا كنت انتظر اللحظة اللي تنزل فيها الكورة. والله انتم اللي دافعين والله. لا تهلف. زين كلهم شوك يسار. ها والله شوف يعني ما سمعنا يقول يسار اتوقع. طيب قلت يسار يا حمار يعني ما ابغى. الو دفعوا اكثر شكلهم. الو يا الهدف اللي كان بيجي المفروض انه what save والله. الو الو والله ما تشم. يا عيني اسطورة والله رفسني انا وداني map الثاني. okay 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 شكله على الصفر بعد، شكله على الصفر صدقني. مين الصفر؟ okay ارجع ارجع ارجع. ما عندي تكفى. okay حلوة روح. بحاول okay ما مداني والله عليك. الله يا عم شو الوضع قاعد يصير؟ بسوي بلا اسوي شيء. كنت اعطي السعر. يا ساتر يا ساتر يا ساتر. ما بدك تشوف ها؟ okay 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 مرتد على باب. في واحد هنا. الله اكبر. روح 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 بدلت. تدخل هدف تدخل هدف. روح بدلت روح. الله عليك. لا لا القم القم القم. لا ليه انت ما سويت الحركة ذي الوسخة؟ الو يا عمري سلوم القم. ترى اعطيناكم فرصة انك تفوزون علينا. تدري معي تحويل لك طعم غبنه عشان محتوى صح يا ريان؟ طيب قل لي والله ترى اول game عشان بس تصورون مقطع الان. يلعن ام الفاضي. الان تصورون لسه يا الله. يلا بالنسبة لكم انه في الشات انه you اللي هو انا ما ركزت ان انت لاني انا فاتح host فيطلع كل شيء you. okay. قطع ام الفهاوه. ما عليه عوضكم هدفين مو هدف. رجع ترى ريان و صوت بس صوت. ترى ريان وفيروس. يلا شوف الهدف، شوف الهدف بس. جولة 17. والله اقول 6 اهداف يعني. القم انت. ايه طيب. الو يلا طيب القم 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 مرة ثانية. تلقمني. هذا كيف صار معه كذا؟ القم. okay. يا شو اسمك سلام. والله شكله حول على طول. احنا قاعدين بعد ال game بنحولهم بس ما يفهمون. خطة باء. ما عليك ما عليك. يا شيخ. عرق time، عرق time. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. خذ ال boost لو تقدر. okay. خذيت ال boost، خذيت الكرة بس ما خذيت ال boost. انت لا خذيت الكرة ولا خذيت ال boost. هذا هدف ما عليك. okay بتسرع الحين؟ okay بعدين. شته ما قدرت يا ريان والله حاول. عادي عادي. شوف الهدف شوف الهدف شوف الهدف. الو ايوه. طعم الحال. okay. ما يصير يقطع من يقطع ام الغمة راحت علينا. من اللي بدل؟ انا مبدل رحت صقعت وانا مديك سرعة. يا الله يا الله الغمة. خليه في الجو. لا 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 لا. الو ريان برا برا برا. انا اوريكم انا اوريكم. okay ما عليه ما عليه. مشكلة ما اقدر افرمل. يقطع ام الصرخة اللي صرختها انا بعد. okay هذه بتسرع والله اني داري والله اني داري. معي ذا اقسم بالله اني قاعد احاول اسحبها. كفو نرد الصح صاعين خمسة. ضغطت والله ال gear ضغطته بس ما اسحبها. 171 يا فله انت وياه يا ايها الخصم الوضيع، الخصم الضئيل. نرد حقنا، نرد حدنا ما يبي فاصلة. اذا هذا فاصلة اسكت الحين برد 5-1. هذا هدف هذا هدف ما يحتاج. فايروس موجود. شيك ترى وش تحسبني؟ ايش في ذا؟ ادري عنه ادري عنه. okay القم بس. كم انت تقول 171؟ طيب شوف هذه كم. يا ساتر يا ساتر 206 206. تشوف ولا ما تشوف؟ الفصل الوضيع. اوه والله كسر عينك. ريان يا حيوان انت معاي، انت معاي. والله توجع والله توجع. طلع شكلك انت معاي والله انك معاي والله توجع. اطلع عندك. الو روح يا عيني. ما عندي boost، فشخت ام ال boost. شوف والله اني حاولت. يا بطري يا بطري يا ترى يو ها لا تنسى. والله اني نزلت. جول هذه تقدر تقول شكلها هدف. لو ال bounce الزفت. okay تكفى عندك ولا عندي ولا عند مين ولا عند هو. الو وش هذا؟ سبايدر مان سبايدر مان. يا ساتر رايح على المرمى. شي وين رايح هذه؟ ايوه الحين bounce الحين boom. والله ما في اي boom الحمد لله. okay. ابلش صدق. ابلع. ايش فيها بنصت كذا؟ بنصت. القم بس. الله عليك يا وحش. اغلط في الكلام واجل تكفل الافعال. ال bounce شوف كيف ال bounce. يا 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 اي تصادموا في الهواء تكفى. والله العظيم جلدان جلد. ما انت ال game. كانت 4-1 يا ساتر. 4-4 ما انت ال game. ما انت ال game. انت صامل انك ترجع في ال game؟ اي طبعا يا حبيبي. هذا اسمه حبيبي شنو فيه؟ كيف حالك؟ حبيبي شنو فيه؟ لا بتسرع الحق يا تكفى. حلو الحمد لله يا رب العالمين. يا ساتر يا عيني نق شيء. الو هدف. اسرع والله قلت لكم يا عيال، قلت لكم ما في مستوى. قاعد اقول نلعب فاصلة ما ادري كذا تمهيد الكلام نجلدكم على طول. اسرع كذا. ريان سكت. يمين فايروس يمدي فايروس. ايش فيكم بتطيحون؟ لا ما قاعد نضحك. هذا كله ضحك. اي والله للاسف. القم بس القم. شوف الهدف. الو صقعت الوسخ. okay هذه الحين بتونص بعد يعني اسطورة. وخرته ازعل. هذه هدف. ما اسمع صوتهم كاني ما في صوت ولا في صوت. الو اسجل هدف بس. سجل بالله. okay الو. مغناطيس حقي خربان. rematch rematch مستوى rematch. القموه القموه. القمه من اللقم يا شيخ.